السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكم متابعينا الكرام، متابعي جديد أحوال الطقس عبر قناتنا. إذن في التحديثات الأخيرة لنهار اليوم متابعينا الكرام للنموذج الأوروبي، حيث ما زالت ثابتة لحد الآن متابعينا الكرام، وما زالت تشير وتؤكد العاصفة إن شاء الله التي ستكون ممطرة بأمطار قوية وغزيرة وأجواء شتوية باردة بإذن الله تعالى، بداية من 24 من شهر مارس. إذن متابعينا الكرام، هناك أيضا حالة أخرى بعد هذه الحالة تبدو أنها قوية نهاية شهر مارس، لكن سنتأكد من هذه الحالة ثم سنفصل في الحالة الثانية. إذن متابعينا الكرام، تقريبا 48 ساعة إلى 72 ساعة في هذه اللحظات تفصلنا عن هذه الكتلة القطبية الباردة السيبيرية متابعينا الكرام، التي قد تشمل المناطق الجزائرية، دولة المغرب وتونس بقوة، بأمطار غزيرة معتبرة وثلوج أيضا على المرتفعات. إذن تقريبا هذه الكتلة متابعينا الكرام ستتجه بإذن الله تعالى إلى مناطق إيطاليا وإسبانيا، وأيضا مناطق فرنسا وسويسرا، ثم ستنزل إلى البحر الأبيض المتوسط، ستتجه إلى مناطق شمال القارة الإفريقية، مناطق تونس كما قلنا والجزائر والمغرب وأجزاء من دولة ليبيا. إذا متابعينا الكرام، في قادم الأيام إن شاء الله سنوفيكم بالمناطق المعنية بالثلوج، إن شاء الله خير كبير قادم من الغيث إن شاء الله. كل الخير نتمنى للجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.